سلامات صبايا، كيفكن؟ إن شاء الله يا رب تكونوا كلكم بخير. اليوم بكير وصلت ابني على الروضة ورجعت طبعا فورا على البيت. حبيت أعمل بهالبرد شوربة. أنا بالبرد كتير يعني بالذات بالشتي بحب أعمل شوربات. فشوربة اليوم راح أعملها هي شوربة تركية. الشوربة اسمها إيزوغيلين. طبعا هاي الشوربة إلها قصة. إيزو هي اسم البنت وجيلين هي معناتها العروس. المهم إيزو فتاة جميلة جدا ولطيفة لدرجة الناس صاروا ينادوا لها إيزو الجميلة. تزوجت أول مرة من شخص عايش منطقتها وما دام زواجها انفصلت بسرعة. طبعا بتعرفوا بهذاك الوقت كان الانفصال شغل معيب جدا. فلما إجاها رجل سوري من قرية عايش جنب حلب قبلت تتزوجه وسافرت معه. وطبعا من اشتياقها لطبيعة تركيا ولأهلها صارت تطبخ الأكلات الطيبة، ومن ضمن هالأكلات هالشوربة اللي هي مزيج من هالخلطات الطيبة، وسميت على اسمها إيزوغلين تشوباسي يلي انشهرت في تركيا. طبعا إيزو توفت في هالقرية وما نزلت على تركيا. طبعا دورت على اليوتيوب على طريقة عمل هالشوربة لقدرت اتوصل على هالطريقة. كوبين عدس، حطيت رز تقريبا ربع كوب، يعني تقريبا 3 معالق او 4 معالق. فينكم تخففوا مع معلقتين برغل، فينكم تحطوا معلقتين رز بمعلقتين برغل. طبعا ضفت انا رز قصير. الرز بالبرغل حسب انتم شو بتحبوا. انا ضفت 3 معالق رز بمعلقتين برغل. فينكم كافي هو معلقتين رز بمعلقتين برغل. طبعا دبس فليفلي مع دبس بندورة، نعناع، كمون وفلفل احمر وبصل وثوم وزبدة. وراح لكم كيف راح نعملها. هلا بعد ما غسلت العدس والرز والبرغل بحطهم بهالطنجرة وبحط فوقهم فليفلة حمراء وحطيت معهم جزر. هي شوربة ما بدها جزر بس أنا حبيت بس ضيف الجزر، بحب نكهة الجزر بالشوربة. وضفت كمان فليفلة حمراء بدل ما أضيف بهارات البابريكا. بهالوقت انا راح احضر الخلطه. راح بلش بالبصل والثوم. البصل انا ما بحب افرمها على ايدي فحطيتها بهالماكينه وحطيت معها الثوم، حطيت سنين ثوم مع بصلاي. وهلا راح احضر صوص للشوربه. حطيت معلقتين كبار زبدة وحطيت طبعا البصل والثوم، خليته ليصير مع لونهم ذهبي. ضفت فوقهم دبس فليفلي تقريبا معلقتين كبار دبس فليفلي مع معلقه كبيره دبس بندوره. بعدين ضفت النعناع طيبه فيها تقريبا معلقه كبيره او وكمون، حطيت كمون معلقة كبيرة. وحطيت بابريكا تقريبا معلقة صغيرة. وفينكم حتى تحطوا معلقة كبيرة بابريكا إذا مالكم حاطين فليفلي مع الشوربة، بتعطي طعمة طيبة. وبعدها هلا بنقلبهم مشان ياخدوا الطعم مع بعض. وآخر شي طبعا بحطهم فوق الشوربة. بس قبل ما احطهم فوق الشوربة، وهذا الشي راجع لكم، انا هون حابة اطحن الشوربة. في منهم ما بحبوا في منهم بيتركوا الشوربة مثل ما هي. انا ما بحب، انا بحب اني اطحنها للشوربة. وبضيف اخر شيء الخلطة فوق الشوربة وبحركهم مع بعض مشان ياخدوا الطعمة. طعمتها عن جد طيبة كتير كتير. وصبايا فينكم حتى تضيفوا بعد ما تذوقوا الشوربة وتحسوا انه في شي ناقص من البهارات، فيكم تضيفوا البهارات اللي بتحبوها انتو فوق الشوربة. وهيك صار الغدا جاهز. قبل بيوم كنت عاملة برغل بندورة وحبيت أعمل جنبها الشوربة التركية. مشان هيك أنا جهزت غدا بكير مشان نروح على المول اتفرج شو منزلين شي جديد. طبعا أول شي رحت أنا على مول الخضف اللي عايش بتشيكي بيعرف مول الخضف. دخلت على سيفورا، عامل سيلات حلوة على البرفيوم على الكريمات، في بعض الكريمات مش كل الكريمات، ومنزل حتى مثل هدايا للكريسماس وراس السنة.
فالشغلات حلوة. هلا أنا هون يمكن صوتي ما واضح، فرح أرجع أعيد إنه هاي الماركة حلوة كتير للبشرة. في منها ترطيب، يعني كريمات ترطيب للبشرة. فهون عاملينها مثل مجموعة هدايا للكريسماس والراس السنة. طبعا معدا مثل هاي الشنطة الصغيرة فيها ماسكات، مجموعة من الماسكات المغذية للبشرة. هالماركة منيحة كتير، مثل الأوردينري نفس المستوى. منزلين هالرزاز جديد أول مرة بشوفه بسيفورا، هو رزاز ترطيب للبشرة. حبيت ادخل على الساقة اشوف شو منزلين موديلات جديد. هلا هون موضة الشتي بالساقة، شوف شو منزلين، ثياب جديدة وموديلات جديدة. حلوة هالكنزة، ما بعرف بدي افرجيكم اياها هيك من بعيد. دارج الفرو كتير، جواكيت الفرو. شفت هالموديلات بكذا محل. هاي الكنزة حلوة. كتير حلوين. ماركة ريسيرفيرت كتير بحبها، وبحب كل ما اروح على المول روح لعند ريسيرفيرت وشوف شو منزل اخر موديلات. هذا الجاكيت من الموديلات اللي بحبها.
باختصار التياب ريسيرفيرد عجبني أكتر من التياب تساقع. وهيك خلصت جولتنا وخلص الفيديو. بتمنى يكون عجبكم وانطروني بفيديوهات جديدة وما تنسوا لايك وسبسكرايب.